اوقف، هاي شداسوي بروحي اني؟ اليوم الفيديو راح يكون جديد للقناة. اليوم راح نسوي سلسلة لو خيروك. اخذنا طبعا الاسئلة من التعليقات مال شباب اللي نشرتها على الفيسبوك، فخلي نبدي بالاسئلة يا عمري. okay، هسه احنا راح نبدي باسئلة الشباب. اول سؤال راح يقول لي من محمود عادل الطائي، يقول لي لو خيروك تشرب دارسين لو تقعد يم سعد الحلي. زين، انت بربك هذا السؤال تسالني اياه؟ يعني الاثنين يعني شوية واقفة. يعني هلا جبت دارسين وال شو اسمه سعد الحلي؟ لا okay، اشرب دارسين، ليش لا؟ ويا خربانة بقت على الدارسين، فخلي نروح هسه نسوي الدارسين ونشربه. Few inches later. okay، بما انه ما ادري شلون اسوي الدارسين واسوي اشربه وما ادري شنو، فانا راح جبت من الوالدة دارسين. اذا تشوفون هذا مكتوب هنا دارسين. okay، فانا شو راح اسوي؟ ما راح اشربه، راح اضربه براسه. مش انت خبرة حبيبي؟ اه، خبرة. انا هو الدارسين يحطون شوية، بس انا راح اخذ ملعقة كاملة دارسين واكلها براسها، والي الله. بدري عليكم. okay، سويت هذا التحدي الاول، واحب اقول لك يا محمود الله لا يوفقك، صدق الله لا يوفقك على هذا الشيء سويت لي اياه. انا يعني من يمي هسه عيونك وين حزين. نرجع للسؤال الثاني هسه. السؤال الثاني يقول لي من حمودي البصراوي، يقول لو تخيروك تغني طابخين النومي يا بيتك طيو لو تاكل بصل. بالنسبة للطابخين النومي ما ادري شنو، انا اصلا ويا العربي ما اسمع، خصوصا العراقي، ما احب عربي اغاني، فراح اضطر اكل بصل يا حبيبي. هو ما قايل لي تاكل بصلايه كاملة او لا، فانا راح اكل بصل. okay. A few moments later. okay، هسه انا جبت البصلايه، بس البصلايه شو مختلفة، يعني انا اعرفها لونها بيضة، بس ما ادري شو هي جتني لونها بنفسجيه. المهم هو هذا بصل مثل ما تشوفونه، فالي الله وراح اكل اول بصلايه. بالحظ. ما اقدر بعد، ما اقدر، يعني من هنا قامت تدمع، وهاي البصلايه طعمها انا ما احب بصل. يعني شنو هالاسئلة في طيب تعطوني اياها؟ حتى راسي كان يوجعني صدق كذب. هاي ما اسئلة. ما اقدر اكمل ثلاث ارباع اكلت. okay، نجي هسه على السؤال اللي ورا من عبد الله الشمر، يقول لي لو خيروك تشرب ملح مي وملح لو توقف ابو التاكسي تقول له فرني. بالنسبة اذا اروح لابو التاكسي خصوصا العراقيين، واذا القف لك ابو سايبه هسه يسوي لي يرتكب لي جريمة عشائريا وما بيها حيل. بالنسبة انا راح هسه اشرب مي وملح والي الله. 2000 years later. هذا مي. قول والله. وهذا ملح. كرم الله. راح احط مي وملح. ترى انترس يعني ملح هذا تشوفونه هسه، يعني كوما حطيت، ترى لا تشوفونه هذا كوما ينزل، يعني باع بس هيك اقول له ينزل كوما. عوفوكم منه وراح اشربه هذا المي وملح. وشنو الاسئلة الفيطيه؟ يعني تعطوني سؤال بيه خير، يعني اعطوني لو خيروك بيها خير، ليش الفيطيات؟ آخ. شنو؟ شنو؟ ايش دا يصير؟ ايش دا يصير؟ صدق كذي؟ نجي على السؤال اللي وراه، يقول لي لو خيروك تصبغ شعرك ما عدا اللون الاسود لو تخابر صديقك وتقول له احب اختك. انا بالنسبة شعري شوية مهم مهم، يعني ما اقدر اقص لو اصبغه او فتشي او اقص او اي شيء، فانا راح اخابر صديقي واقول له احب اختك. يا الله نبدي. 12 seconds later. الو. عزوز، شلونك؟ ما ضلعي. شلون الصحة؟ اقول لك اريد اسالك سؤال شوية يعني خصوصي. جواب. اقول لك انا احب اختك. حب اختي. ايه، احبها، اموت عليها، فاني يعني هيك استحيت اقول لك هاي الفترة كليتها، فهسه انا اريد اقول لك. ضلعي، شكو؟ ها حبيبي حبيبي. عرضك. فشلتني قبر لفكي، والله قاعد دا اسوي فيديو وانت فشلتني بيه. على اليوتيوب. للسؤال اللي وراه، هسه ننطلق ونشوف السؤال اللي وراه. يقول لي حيدر وحيد، لو خيرك تخابر هايبرد تخليني تقول له لو تاكل معجون طبخ. okay، انا راح اكل معجون طبخ لانه ما خليه شوية هايبرد شوية واقفه، ولو هي اسئله، خلينا ناكل هسه معجون. بما انه انا هسه جبت المعجون طبخ وهيات الحمد لله صغيروني، راح اكل لي خاشوقه. والله ما ادري، اول مرة راح اذوق المعجون طبخ، يعني انه ما مقلي او كذا او شيء، ف هذا بسم الله. لا nice طعمه، يعني زين، احسن من البصل والدارسين. اوه okay، السؤال اللي ورا راح هسه نجي، يقول لي لو خيروك تخابر صاحبك تقول له اخوك اندعم لو تقول له ابوك اخوي انكسرت رجليه. بالنسبة لي انا ما عندي اخ، فراح اخابر صديقي واقول له اخوك اندعم. 2 hours later. حبيبي، شلونك؟ هلا. شلون الصحة؟ اخبارك؟ امورك؟ اقول لك ما اريد اطول بالموضوع كليته، اخوك اندعم، الحق له الحق له يا معود. منو؟ يا معود، اخوك اندعم، الحق خرب. ياهو ياهو اخوي؟ لك يا معود الحق هسه يا امي، يعني منو اخوك غير اخوك؟ الحق خرب بالحظ، صدق كذب. وين وين وين؟ يا معود تعال على الخط السريع. صدق؟ اي. يلا جاي. دي يلا دي يلا، على السريع على السريع. اقول لك. ها. يا معود كذب، كل الفيديو كنت اسوي فيديو وخبثت عليك شوية. على اهلك، اقول اخوي بالمطار، يلا على السريع. يلا يلا حبيبي، شوية اشتاقينا وياك، ممنون منك. تحياتي. هلا هلا وقلب، هلا هلا. السؤال ورا يقول لي لو خيروك تخابر هايبرد تقول له راح اجيك لتركيا وبعد ما ارجع ونشوف ردة فعله، لو تاكل خاشوقه شطه وملح. بالنسبة انا شطه والملح ما عندي علاقة وياه، فاخابر هايبرد. Tomorrow for sure. ها هايبرد. نعم. اقول لك اني شو اسمه راح اسافر وراح اظل هناك قاعد يمك بعد ما ارجع نهائيا. منو قال رايد؟ ليش حبيبي؟ يعني انا اسوي لك شاي وهاي، ما تريدني؟ شايف الوساخه مالتك؟ ما يخالف، يعني هم اتحملها وياي، ظل طول العمر وياك على الاقل. شو سخن بيك طول عمري؟ ليش؟ لا. يعني فوق ما اسوي لك شاي على الاكل. ما اريدك. فشلتني، والله والديك فشلتني. ما اريدك، واحد ما يريدك، لا تلح. اوه. ودعم ماكو، هم ما نزل فيديو عليه. ماشي، رحم الله والديك، رحم الله والديك. كيف تقول رحم الله والديك؟ سوي روحك فقير. ها هي. رايد شي؟ لا لا لا، ها هي ها هي ها هي، ممنون. يلا. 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 هلا. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. okay، بما انه هسه انتم تشوفون خلقتي شوية متغيرة، شهرتي من ناحية شعر لو لحيه، انا اكو سؤال طارح لي اياه ولد على الانستغرام، هو لو خيروك، قايل لي لو خيروك تلبس الباس مال عريس لو تحط حمرة. الباس عريس يعني قصده لبس كامل، شو اسمه عليه، لو تحط حمرة. فاني مدام هيك شهرتي لازم البس هدوم عريس. خلي نبدي. Okay، كان هذا كل مقطعنا. لا تنسانا بال like وال share وال subscribe و fuck you hybrid.